نديتيرمينو ياك adjectif. برونون ديمونستراتيف. غنشوفو شنو هما نديتيرمينو adjectif، نشوفو شنو هما دي برونون démonstratif. عندنا هنا cette visite du château devrait rester longtemps dans nos mémoires. يعني هاد الزيارة ديال هاد الشاطو، ديال هاد الشاطو، شنو هو الشاطو؟ تسمى الشاطو ياك؟ devrait rester longtemps dans nos mémoires، يعني غتبقى لمدة طويلة. devrait rester longtemps، longtemps هي لمدة طويلة، rester هي تبقى، خاص يعني devrait rester، يعني devrait هي لو فيرب دوفوار، هي خاصها تبقى واحد المدة طويلة، ولكن ماشي المعنى ديالها بهذا المعنى خاصها تبقى، يعني بأنها غادا تبقى. فهمتي المعنى ديالها؟ يعني هاد الزيارة ديالنا لهاد الشاطو راه غادا تبقى واحد المدة طويلة دون نو ميموار، يعني في الذكريات ديالنا. سيتي اكسترا اوردينير. شنو سيتي اكسترا اوردينير؟ يعني انه رائع. اكسترا اوردينير ياك؟ اكسترا اوردينير يعني رائع ياك؟ روعة. انها كانت روعة. يا سيتي اكسترا يعني كانت رائعة ياك؟ تو كومونسا افيك سو غارديان، يعني هادشي كله بدا مع هاد الغارديان. شنو هو غارديان؟ غارديان هو اللي يراقب شي حاجة، سلوي كي غارد ياك؟ افيك سو غارديان كي بونسي que c'était nous qui étions venus la veille. Commencer avec ce gardien qui pensait que c'était nous qui étions venus la veille. يعني هاد القصة بدات مع هاد الغارديان ياك؟ شي واحد اللي حاضي شي بلاصة، كي بونسي كو سيتي نو كي étions venus la veille، يعني بأنه ظن بأننا حنا اللي جينا عنده البارحة. سولا كونتينيا افيك لافونتور دو لوك، يعني هاد القضية استمرت مع المغامرة ديال لوك ياك؟ سلويسي يعني هاد لوك كي كخويي بوفوار سو كاشي، يعني انه ظن بانه يقدر يتخزن فين؟ ديغيغ اون ارمور. ارمور شنو هي؟ هي الدرع ياك؟ الدرع ديال اللي تيلبس الانسان باش بوغ لا ديفونس. كونو زافيون روبيري اون اريفون، يعني هاد الدرع حنا راه يعني روبيري يعني اننا لاحظناه في الوصول ديالنا. هادي مي سيلسي يعني هاد لاغميغ هادي، مي سيلسي طومبا اي لومبيشا هادي مالها؟ يعني انها سقطات ومنعاتو باش يوصل علينا. هذه قصة داخلة في قصة أخرى يعني طويلة بطبيعة الحال. المهم يعني الفهم ديالها ما غيكونش بحال قريتي القصة ككل ياك؟ المهم اللي تيهمنا في هادشي كله هما لي زادجيكتيف ولي برونون ديمونستراتيف ياك؟ نقدروا نستخرجوا هنا كاين شي كاين اللي كاين بحالاش؟ بحال كاين هنايا سات كاينه سو، هي سو ها هي هنا كاينه سي سيلسي سيلسي، وكاينه سي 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 اوتي ما كاينش هنا. ابوستروف او اس تي فين هي؟ ما كاينش هنا. المهم كاينه سي سيتي، كاينه سيتي. وكاينه اذا هاد لي برونون ديمونستراتيف هما هادو تتمثل الاشاره لشي شيء. فهمتي؟ انك تتشير لشي حاجه بحالاش؟ بحال سو سيت سي. سو تنستعملوها الماسكولين يعني سينغولي ماسكولين ياك؟ وست هذه لما نستعملوها باش نستعملوها لا المؤنث، وهذه الجمع، وهذه ديالاش هذه تنستعملوها بعض الاسماء اللي تكون قدامهم في الاول ديالهم فويال. بحال مثلا نقولوا ست اوم ما نقدروش نقولوا سو اوم. فهمتي؟ اذا تنزيدوا هاد تنضطروا نزيدوا هاد الطي على اساس باش تجينا في الكلام مزيان. دابا خدينا اوم ياك؟ هذا ست ماسكولين نورمالمون خاصنا نقولوا ليه سو، ولكن غتجي شويه ثقيله غنديروا سو اوم، نديروا لها ست اوم. فهمتيني؟ هذه راه بوحدها. كذلك ست اليف هي اليف غنقولوش سو اليف. نديروا لها ست تستعملوها الماسكولين سينغوليك. انا تنستعملوها لاي اسم تيكون في الاول ديالو ان فويل. هذه تنستعملوها المؤنث ماسكولين
تنستعملوا المؤنث في المفرد ياك، يعني سينغوليي فيمينين، وغادي تنستعملوا البلوريال. سون دي زادجيكتيف ديمونستراتيف، هادو تيتسموا دي زادجيكتيف ديمونستراتيف ياك. ال سيرف لاشي تيليقوا ال سيرف تيتستعملوا ال سيرف ا ديزيني باش يحدوا شنو انديكي. انديكي يعني تيدلوك على شي حاجه. انديكي ان ايتر او ان شوز، يعني انهم تيدلوا على واحد الشخص، على واحد الكائن، ولا على واحد الحاجه. اكزومبل هما عطينا غوغاردي سو منويزي، يعني شوف هاد النجار. سو تستعمل سو منويزي، ما تقولش غوغاردي لي منويزي، لي منويزي بزاف، ولكن تقول سو منويزي انت تحدد هاد المنويزي من بينات لي منويزي ياك. جو فو بريت سيت ريفي، يعني انني تنسلفك هاد المجله. جو فو بريت سيت ريفي، حددتي المجله من بينات المجلات ياك. هنا عاوتاني ils sont، تنتكلموا على هاد لي زادجيكتيف ديمونستراتيف. ils sont employés devant un nom، يعني تنستعملوهم قدام واحد الاسم. كوم ديتيرمينون، ديتيرمينو يعني تيحدوه. ديتيرميني جاي من الفيرب ديتيرميني، ديتيرميني يحددها ياك، محددات هما ياك. سوفون سول يعني تيكونوا بوحدهم. سو غارسون تنزيدوش معها شي حاجه اخرى ياك، ها هي وداك الاسم اللي غنضيفوها قبل منه. سو غارسون يعني هذا الطفل. سي شنو؟ سي ميزون هاد المنازل. سيت استوار هذا التاريخ، يعني تتحدد هذيك الحاجه. سيت اوبجي ها هي قدامها ان فويال، شتي؟ سيت اوبجي. بارفوا يعني بعض المرات، بارفوا بعض المرات اكومباني دوتر ديتيرمينون، تيكون معاها اكومباني يعني معاها، تتكون بمعية ياك. بارفوا اكومباني دوتر ديتيرمينون، تيكون معاها ديتيرمينون اخرى. بحال دابا بحالاش سي دو غارسون، هاد جوج الاطفال. طبيعة الحال ديك جوج غتزيدها ياك ولا لا؟ سي دو غارسون ياك، سي دو غارسون ياك، هاد جوج اطفال. سيت اوتر فواتور، هاد السيارة الاخرى، ماشي مثلا اللي قدامنا، وحده اخرى اللي موراها مثلا. سيت اوتر فواتور. سي كيلكو مو، هاد بعض الكلمات ياك. اذا تنقدروا اما نستعملوهم مباشره قبل الاسم، او اننا نضيفوا لها بعض بعض ديتيرمينو اخرى ياك. هنايا غنشوفوا وحدين اخرين. سولوي، سال، سو، سو، كاينه سي ابوستروف. سو سون دي برونون ديمونستراتيف، هادو تيتسموا دي زادجيكتيف ديمونستراتيف، وهادو تيتسموا شنو؟ سو سون دي برونون ياك ديمونستراتيف. عقل عليهم، هادي تتسماو دي زادجيكتيف. سو، سيت، سيت، سي ياك، وهادو تيتسماو دي برونون ياك. تا هما ديمونستراتيف. زادجيكتيف ديمونستراتيف. هادو راه بجوج ديمونستراتيف، غير هادو ادجيكتيف وهادو برونون، فهمتي؟ تنقولو سون دي هادو كلهم سون دي برونون ديمونستراتيف. il remplace un nom déjà cité، فهمتيني؟ يعني تيعوضوا واحد الاسم يعني قبل ما، يعني من بعد كان تكتب او تقال الى اخره. بحال دابا بحالاش تنقولوا سي توم نو لو كونيسون ديجا، سي سولوي، فهمتي؟ ما نقدروش نقولوا سي توم عاوتاني نعاودوها جوج مرات. اذا باش نتفاداو التكرار تنستعملوا هاد الكلمات هادو، تعوضونا على دوك الاسماء باش نتفاداو التكرار، فهمتيني؟ تنقولوا سيت توم، هذه درناها ستين ادجيكتيف ديمونستراتيف، هذه معروفه. سيت توم نو لو كونيسون، هذا الرجل تنعرفوه ديجا، تنعرفوه من قبل. سي سلوي انه، ديك هو هي اللي تنستعملوا فيها هاد، فهمتي؟ هاد لي برونون ديمونستراتيف. انه يعني هذيك الهاء تتشير لذاك الرجل، يعني ما نقدروش نقولوا ان هذا الرجل عاوتاني. اذا باش نتفاداو التكرار تنديرو سي سلوي ياك. كو نو زافون في تو الو انه الذي نراه في كل وقت، فهمتي؟ يعني هذا الراجل تنعرفوه
من قبل ياك إنه الذي نراه في كل وقت في كل ساعة ياك s'accorde en genre et en nombre avec le mot qu'elle remplace. يعني اش معنى ديالها s'accorde؟ عقل هاد الكلمة هي il s'accorde تنقولوا un verbe s'accorde avec le sujet ولا تنقولوا هاد لي برونوم démonstratif s'accorde. شنو معنى s'accorde؟ يعني أن إلا كان هذاك الاسم مؤنث تنستعملو سال، وإلا كان مذكر تنستعملو سلوي، وإلا كان جمع تنستعملو س، فهمتي؟ وإلا كان مذكر مفرد تنستعملو س ياك إلى آخره. وهذه كما قلنا بحال العادة ديال ست، يعني سي أبوستروف هذه تنستعملوها لشي قبل من شي اسم ياك تيكون عنده قبل منه شنو فويال. احنا مضطرين نديرو هي هذه غير ملي تيكون عندنا اسم اخر مبدي بان فويال تنحيدو هذه تنديرو ابوستروف ياك. اذا هاد لي برونوم ديمونستراتيف راه كلهم il s'accorde avec هذاك لونو اللي جاو قبل منه، فهمتي ولا؟ ملي غنقولوا مثلا تنتكلموا بحال دابا على هاد لون ستوم، اذا غنستعملوا هنا سلوي حيت هنا ستان ماسكولين ياك ماسكولين سينغولي، اذا غنستعملوا سلوي ياك ولا نستعملوا سو ياك. ولا كان الجمع مثلا في المؤنث والمذكر تنستعملوا السه هادو ياك الى اخره. هما جمعوا من هنا لي سينغولي هما لي بلوريال، هما لي سينغولي في لي فورم سامبل ولي فورم كومبوزي سو سلوي سيل سوسي سولا بارفوا ابريجي اون سا سولا تنقولوا سا، فهمتي؟ سوسي سولا هذه سولا هذا مرة تنستعملوها بسا. سلوي سي سيل سي يعني هذا ها هو ولا هذه هي ياك هذه سيل سي. سلوي لا هذا اللي هنا ياك سيل لا يعني شي حاجة قريبة. سيل لا هذه اللي قريبة مثلا، فهمتي؟ سيل لا. إذا هادو كلهم هادو تيتسموا لي فورم كومبوزي ياك. إذا هادو تابع لهاد الفقرة اللي شفنا الأخرى ديال لي برونون ديمونستراتيف ياك. هادو لي بلوريال ديالهم سو سي سو سيل سوسي سولا سيلسي سيلا ياك. إذا هادو خاصك تعرف كلهم كيفاش تستعملهم. سيلسي شوية بعيدة، سيلا قريبة، هادو عاوتاني سيلا قريبة، سيلسي شوية بعيدة ياك إلى آخره. وفيهم الجمع وفيهم المذكر وفيهم المؤنث إلى آخره وفيهم المفرد. يعني تجمع بين إما تيكونوا مفرد مذكر أو مفرد مؤنث أو جمع مذكر أو جمع مؤنث هنا جمع مذكر.